تجارة جنس ضحاياها فتيات عراقيات. في تصوير سري ببغداد نميط اللثام عن عالم سري للاستغلال الجنسي. تبي تبات من الصبح ترجع والله يوم حالة المقدمة أنا قلت لك أرامل حرب تجبرنا على التحول إلى مومسات. بالجنس العنف أكثر شيء، مثل الحيوانات حشات. رجال دين يقدمون إرشادات حول كيفية إساءة معاملة الأطفال. المداعبة أنا أقول لك المداعبة يعني تتماصص وياها، تفرق بجسمها بصدرها عادي. 9 سنوات فوق ما في تجارة الجنس هذا حتى الأطفال يعرضون للبيع. لما واحد يجي عمره 12 سنة حيكون هذا موضوع يختلف، يعني حتكون هاي بعدها فريش، سعرها يكون غالي. أفاد مكتب آية الله السيد علي السيستاني، وهو من أكبر الشخصيات الشيعية في العراق، إن هذه جرائم يجب المعاقبة عليها. تطلب 150 يعني 200 بنات زينات جميلات زينات حلوات. أنا في الكاظمية في وسط بغداد، أحد أهم المزارات الشيعية. يزور الملايين هذا الضريح، ويأتي كثير من الرجال والنساء إلى هنا للزواج. Just walking around the shopping arcade across from the main shrine, I've come across multiple marriage offices. سمعنا بأن بعض رجال الدين يعقدون نوعاً من الزيجات مثيراً للجدل، ويطلق عليه زواج المتعة. في هذا المجتمع حيث تعد ممارسة الجنس خارج الزواج أمراً محرماً، يتيح زواج المتعة للرجل أن يدفع المال لزوجة مؤقتة. هذا غير قانوني في العراق، والحديث عن هذه الزيجات هنا أمر حساس. And I have to be discreet filming this, but we're here to investigate allegations that some of the clerics here are grooming women for halal prostitution and even acting like pimps. زواج المتعة يمارس بين أفراد الطوائف الشيعية، ولكن الإسلام السني يعترف أيضاً بالزيجات المؤقتة والتي يسميها المسيار. ويقول رجال دين عراقيون إن زيجات المتعة جائزة شرعاً ويمكن أن تكون في صالح الرجال والنساء. هذا السيد فارس الموسوي. يعني احكي لي عن زواج المتعة، إيش هي القوانين حول؟ أما إذا المطلقة أو من حقها أن تزوج زواج المنقطع، أو لو صح التعبير أو المتعة إحنا نسمونه. أكو مهر مقدم وأكو مدة معينة، يعني مثل أعقد على زوجة على مهر قدره مثل نقول 1000 دينار يعني، وعلى مدة قدره مثل شهر واحد. يدفع الرجل مقابل علاقة جنسية، ولكن رجل الدين يقول إنه إذا كانت المرأة فقيرة فإن الرجل سيكون قد ساعدها. إذا كانت عندها أطفال وزوجها ميت يعني يكون يتقرب إلى الله بهذه الأطفال، وثانيا حصانة للزوجة على مود لا تخرج خارج نطاق الشرع. إيش الفرق بين زواج المتعة والزنا؟ دائما الزنا ما بيها فد قانون أو أمر شرعي، يتفقوا زوجين يعطيها يمارسون الجنس، أمر شرعي ومعروف عند المجتمع، فهذا حلال مثل حال الزواج. تركت 15 عاماً من الحروب آثاراً مدمرة على نساء العراق. ترملت 1,000,000 امرأة، وهناك عدد أكبر منهن ما زلن مهجرات. أخبرنا رجال دين بأن زواج المتعة هو طريقة لمساعدة النساء الضعيفات، ولكننا سمعنا قصصاً عن إساءة المعاملة والاستغلال الجنسي. أخفينا الأسماء الحقيقية للنساء اللواتي تحدثنا إليهن. إجا داعش
فطلعنا من الموصل. عندما استولى ما يسمى بتنظيم الدولة الإسلامية على مدينتها، هربت رنا إلى بغداد. بعدها بوقت قصير تركها زوجها. فصادقت واحد على مود أحمي روحي، راد يتزوجني، قال روح للكاظمية، أكو هناك يمسكون عقد. أخذ الرجل رنا إلى أحد مكاتب الزواج في الكاظمية. احكي لي إيش حصل بالضبط لما رحتي لمكتب السيد. انطاه 50,000 سوالي عقد، فرحت قلت إيه يعني أنا أعرفها يعني هذا الزواج. تقول رنا إنها وثقت بزوجها الجديد ولم تقرأ عقد الزواج. ظنت أنها ستبدأ حياة جديدة. عشنا 2-3 يعني أسعد حياة، ويجيب أكل ومدللني. تعرفين أنتي مكسورة، يجي واحد يحط عندك أمل. بعد بضعة أيام أخذها زوجها معه للتسوق، ثم اختفى دون إنذار. اختفى، مستمسكاتي كلها يمه، أسأل ما حد يعرفه. كانت تظن أن زوجها كان صادقاً، لكنه في الحقيقة خدعها بزواج مؤقت. رحت عندي نسخة كان من العقد، رحت قالوا هذا يسموه زواج متعة. عندما علمت أسرة رنا بأنها تزوجت زواج متعة رفضتها، ولعدم قدرتها على إعالة نفسها أصبحت مومساً. فمن يقول لك عقد يعني تفرحين تقولين هذا شعور وياه بالأمان، هذا زوجي، زوج وهذا مستقبل، ويطلع كله كذب كذب. سيد احنا عندنا شيء يعني شيء سيد، بس من تكتشفين انه هذا لابس عمامة ولابس هذا وخداع، لا. تآمر الزوج مع رجل دين لخداع رنا. الطريقة الوحيدة للحصول على دليل مصور لما يفعله رجال الدين خلف الأبواب هي اللجوء إلى التصوير السري. أولاً، كان على مراسلنا تمرير كاميرته الخفية عبر الحاجز الأمني في الكاظمية. مهمته صعبة وخطرة، ولذا فقد أخفينا هويته. أول مرة وصلت الكاظمية كنت خايف لدرجة، وأكو نقاط تفتيش هواية، وكانت الكاميرات السرية وياي، وإذا اكتشفوا وياي الكاميرات السرية ما أقدر أهرب نهائياً. رتب للقاء عدة رجال دين متظاهراً بأنه زبون. رحت لواحد من هاي المكاتب الموجودة بالكاظمية، بدأت أسألهم إذا كانوا يسوون عقود زواج متعة، وكان أحدهم هو حسين. شلونك سيدنا؟ شخبارك؟ ان شاء الله بخير. شلونك؟ الحمد لله. شلونك سيدنا؟ بارك دعينا لك يا الامامين. رحم الله والديك. هذا هو حسين الموسوي، ويقع مكتبه أمام الضريح. شنو عملك هنا؟ أنا عندي مختبر مال أسنان. نعم. إذا عندك أي شيء بسنونك تدلل، أنت بركتنا. الله يخليك ويحفظك من طيبك. أنا حبيتك حقيقة أول ما شفتك، الله شاهد. خش انسى. هل بالكرامة؟ لا. سويت نفسي واحد عراقي عايش بلندن، وجدت الزيارة قصيرة للعراق. ادعى مراسلنا أنه التقى فتاة ويرغب بممارسة الجنس معها، وسأل إذا ما كان في استطاعة رجل الدين عقد زواج متعة. شنو أقصر مدة أقدر أتزوج بها؟ يوم واحد يصير، يومين يصير، ساعة يصير. الشرع ما له علاقة، بس لا بس تحديد الشرع يصير زوجته. قال رجل الدين إن من الأفضل عدم كتابة عقد خطي. نعقد لك لمدة أسبوع وتنتهي، دير وجهك ورا، لا عليك لا عليك مثل ما يقول شغلات شرعية ولا قانون. ماذا بتمشون يعني بس بالحكي
يعني ماكو دليل عليك، لا ورقة ولا بصمة ولا كل شيء ولا. قال له إن عدم وجود عقد سيجعل تعقبه صعباً. نصيحة لك، لا تقول إن جبت السيد من الكاظمي، لا تقول إن جبت السيد من الكاظمي، عم يدورون حقوق وراك. بدون ورقة أفضل لك، بدون ورقة أفضل لك. كان رجل الدين يقدم نصائح حول كيفية استغلال المرأة من أجل الجنس ثم التخلص منها. كان عندي دليل إنهم يسوون هذا الشيء، بس لما سمعتها بنفسي انصدمت. ما كنت مصدق إنه هو قال لي إني أنام وياه وبعدين أتركها بالشارع. وهناك ثمن لخدماته. لا هسه أريد أفتهم أول شيء التكلفة. والله هنا إذا يجون هنا يعرضون بالمكتب يعني راضين يكرمون، بس يكرمون 150 200 250 هنا هيك يكرمون يعني. هم يذبون الناس، يا باي مال جاتكم رسول الله. ذهبنا إلى خبير في الشريعة الإسلامية هو غيث التميمي ليساعدنا على تفسير دليلنا. كان التميمي رجل دين شيعي بارزاً، ولكنه بدأ ينتقد المؤسسة الدينية. ويعيش الآن في منفاه في لندن بعد تلقيه تهديدات بالقتل. اوه ماي جاد، سمعتي؟ هاي اللي تنفرز الواحد صاعد الضغط. بس بالحج يعني ماكو دليل عليك، لا ورقة. يعطيه ادوات الخيانة قبل ان يمارس بالفعل نفسه يعني. أخبرني غيث أن رجل الدين هذا يخالف الشريعة الإسلامية، وأن نصيحته يمكن أن تعرض المرأة للخطر، فقد تتهم بممارسة الدعارة. شو بيصير بالبنت لما ترجع وما عندها أي ورقة إثبات للزواج؟ عدم وجود ورقة معناها أنه هي ستكون مدعية لا تملك ما يثبت أي شيء من ادعاءاتها. أضمن نفسك من دون يعني هذا أي مستوى من الوضاعة الأخلاقية. رغم أن زواج المتعة غير قانوني، اكتشفنا أنه متاح على نطاق واسع في الكاظمية. وقال لنا 8 من رجال الدين العشرة الذين تحدثنا إليهم إنهم أجروا. سيد رعد واحد منهم، ولقبه السيد يعني أنه من الأشراف. أخبره مراسلنا بأنه التقى فتاة ويريد أن يمارس الجنس الحلال معها. اتفقت وياهم نص ساعة هذه شغلة نص ساعة مو مال يعني نص ساعة. شنو جو صار عندك شغلة، صار عندك شيء بالضبط، عندك يوم كامل ترتاح بالضبط. قال إن زيجات المتعة تسمح للرجل أن يفعل كل ما يريده تقريباً. حديث العدة وهذا ما يقدر يزوجه، الرجال له حق وايد يزوج. عرفت شنو؟ يعني مثلا هاي الساعة تعقد عليه لمدة نص ساعة. توصل النص ساعة تقدر تروح على غير وقت تعقد عليه. والله. يحظر القانون العراقي إيجار غرفة في فندق ما لم يكن الرجل والمرأة متزوجين. ولكن السيد رعد قال إن هذه ليست مشكلة. فندق أنا جيت في الكاظمي درجة أولى، فندق مال العراريس، شقة وحدك فيها بلازمة، ثلاجة، تبريد، تدفئة، حمام، مرافق، شقة وحدك تبات فيها على معرفتنا. أردت التعرف على الأشخاص الذين يستعينون برجال الدين لعقد زيجات متعة. ذهبت للقاء رجل مهني متزوج في الأربعينيات من عمره، سنسميه علي. أخبرني علي شريطة عدم الكشف عن هويته أنه يمارس زواج المتعة أحياناً لبضع ساعات فقط. ألتقي بها، كملنا موضوع، اتفقنا على يعني الفلوس قد كذا كذا، أخذها وأطلع للمكان اللي عندي. أنا عندي مثلا بيوت هناك أو شقق مع أصدقائي، تم العملية هناك. بدا الأمر لي أشبه بالدعارة، ولكن علي قال إنه يريد جنساً حلالاً. علم أو مو علم، عالم مالتنا أو عن طريق الدين وكذا وكذا يقول لك هذا الشيء حلال،
فأنا بالنسبة لي حاج واضح، فبعد ما له علاقة بموضوع الحرام، أو بين قوسين إنه ما استنظف يعني من الشارع وكذا. خلال لقائنا كشف علي أمراً مقلقاً حقاً، وهو أن بعض الرجال يدفعون لرجال الدين لإتمام زيجات متعة مع أطفال. الواحد يجي عمره 12 سنة حيكون هذا الموضوع هيختلف، يعني حتكون هاي بعدها فريش، هم يسموها فريش، سعرها يكون غالي. نعم يعني $500 $700 $800. هاي بس للشخص الوسيط يعني للشيخ. بدأت تتكشف لنا جوانب أكثر مأساوية لزيجات المتعة. رجال دين يجنون المال من مساعدة رجال يرغبون بالجنس مع فتيات صغيرات جداً. انطلقنا لتسجيل الدليل بكاميرتنا. أخبر مراسلنا سيد رعد بأنه التقى عذراء في 13 من عمرها، وسأله ما إذا كان زواج المتعة حلالاً في هذه الحالة. بس التدريبات ما حدا خاف تاخذ وجهها. المداعبه انا اقول لك مداعبه يعني تتماصص وياها، حركه جسمها بصدرها عادي. الجنس المهبلي ممنوع، ولكن بقية الأشياء مسموح بها حسب ما قاله رجل الدين. شنو مسموح لي بالمداعبة وشنو مو مسموح لي؟ بس من قدام ما يصير، من ورا؟ من ورا عادي مداعبه، بس من قدام ما يصير، لان من قدام احسن تاخذ وجهها. ومن ورا؟ من ورا عادي انت وياها بعض. خاف تتأذى من ورا؟ انت وياها بعض، انت وياها بعض. شوف هي تتحمل ما تتحمل شيء على كيفك وياها. عرفت شنو؟ مداعبه انا اقول لك مداعبه يعني تتماصص وياها. شنو مسموح لي بالمداعبة وشنو مو مسموح لي؟ هذا الكلام ما يقوله هذا الرجل جريمة يجب أن يعاقب عليها القانون. قال السيد رعد إنه من أتباع آية الله العظمى السيستاني، وهو أكبر رجل دين شيعي في العراق، كما فعل بعض الزعماء الشيعة الآخرين في العراق. كان آية الله السيستاني كتب في الماضي أنه إذا وعدت طفلة دون سن 9 بالزواج أو الزواج المؤقت، فإن الدين يسمح بمداعبتها جنسياً. طلبنا من آية الله العظمى السيستاني توضيح مشورته الدينية في هذا الشأن. قال في رسالة إن الزمن الراهن تغير وتم حذف هذه المشورة من الطبعات الأخيرة. دعا غيث جميع الزعماء الدينيين لإدانة هذه الممارسات. صارت عندي موقف أن هذه الأحكام بشعة وغير أخلاقية، ولا يمكن أن تصدر عن إله أو أن تصدر حتى عن أي إنسان سوي. لمواصلة تحقيقنا ذهبنا إلى أهم المزارات الدينية في العراق. كربلاء أكبر مزار شيعي في العالم، يؤمه عشرات الملايين من الزوار في كل عام. رأينا بالفعل كيف يسهل بعض رجال الدين مخالفة القانون، بل وكيف يصل الأمر إلى حد إتمام زيجات المتعة مع قاصرات. وأردنا التعرف على موقف رجال الدين من هذه الممارسة. تحدثت إلى الشيخ عماد الأسدي. احنا سمعنا عن زواج المتعة، هل بتعقدوا أنتم بزواج المتعة هنا؟ ممنوع، ويعني يعرض لعقوبات من 3 سنوات إلى 15 سنة، يحكم في السجن حتى لو كان رجل دين يعني. كما أدان الشيخ زواج المتعة من الأطفال، ولكن بشرط. نقول بكراهة زواج المتعة بالنسبة إلى البكر مع الدخول، نحكم بكراهته. في الشوارع القريبة من المقام
بدا بعض رجال الدين مستعدين لعقد زيجات المتعة، واحد منهم الشيخ سلوي. الشرف بحضرتك. الله يسلمك. قال الشيخ سلوي إنه عضو بإحدى أقوى الجماعات المسلحة. تظاهر مراسلنا بأنه التقى فتاة ما تزال عذراء. سيدنا أنا أريد أعقد على بنية عمرها 12 سنة يتيمة. فأنا صراحة الرجال ما أريد أتزوج أي وحدة، وفترة من أنا يعني زواج منقطع أريده. بس أكيد إنه البنية إذا عمرها صغير ماكو مشكلة. ماكو مشكلة. 9 سنوات فوق ماكو مشكلة. شرعاً ماكو مشكلة. بعد هذا من لدينا الالزاميات، اللزوم بالشريعة ماكو مشكلة. مداعبة هو فقط مداعبة وعدم الدخول، بس ما يعني لا تدخل بها كل شيء تسوي. بالإضافة يجوز مع المباشرة من الخلف. بعد ذلك تدعبس ما شئت. عرضنا هذه الصور على يانار محمد التي تدير شبكة من ملاجئ النساء في عموم العراق. 9 years old. They are opening a shop for pedophiles, inviting them from all over the world. The girl is looked at as a piece of merchandise, and using the merchandise in specific ways is allowed, but the virginity is kept for that big sale that they will do in the future. الصفقة الكبرى هي الزواج. أخبرتني يانار أن بعض العوائل تنظر إلى الفتيات كعبء مالي وتريد تزويجهن، ولكن لا يمكن العثور على زوج دون ضمان عذرية الفتاة. تظاهر مراسلنا بأن لديه فتاة بالفعل، وسأل السيد رعد عما سيحدث إذا فض بكارة الفتاة خلال زواج المتعة. لا سمح الله وصارت من قدام شو اسوي؟ ما يصير برقبتك تصير، هذا يكون عليك شيء يقول لك تعال خذها، دخلت وجهها زين دبوها براسك. اذا اخذتها مثلا لا سمح الله وصارت، شلون اقدر اخلص من الموضوع؟ لازم الا تروح، ما يندلون مكانك. لا ما يندلون، تروح لازم تروح. بس من قدام في بالك يعني خاطر تاخذ شيء يسلم رقبتك. لا سمح الله وصارت من قدام شو اسوي؟ ما يصير رقبتك تصير، هذا يكون عليك شيء. They are speaking of how a man can get away with his crime of raping a young girl. To just leave her and go. What does this mean for the girl involved? If the males of the family are aware of what happened to her, they will be killing her, and then the honor of the male patriarchs of the family is preserved. It's always the girl and the women who pay the price. أجريت لقاء مع فتاة تتعرض لخطر كبير من أقربائها، فقدت عذريتها في زواج متعة. سنسميها منى، ومن أجل سلامتها قمنا بتصوير ممثلة تسرد قصتها مستخدمين ذات الكلام الذي قالته منى. كنت طالبة بالمدرسة، وكان اكو فد شخص يلحقني من المدرسة للبيت، وكان عنده إمكانية يعني قوية ومعمل مال السيارات. وفد يوم حكى وياي وقال لي يعني أنا أريد زواج. بعد بضعة أسابيع أخذ الرجل منى إلى رجل دين في الكاظمية. كان عمرها 14 عاماً فقط. لم يعلم والداها بأي شيء. أني قلت له أني بنية. قلتي له إنه أنت مش مطلقة؟ إيه. هو طلب موافقة أهلك؟
لا قال أنت بالغ وهي بالغة فما يحتاج. عندما حاولت إنهاء علاقتها بالرجل لجأ إلى الابتزاز. قال لي أنا من أخذتك سويت تصوير بشقة صاحبي، فأنا خفت من هذا الشيء. قال لي إذا تحكين وتقولين لأي أحد أشوفهم التصوير، فأنا بقيت خايفة من هذا الموضوع. فكل شيء اللي يقول لي أقول له إي. استدرجت منى لاستغلالها جنسياً بمساعدة رجل دين. ما مدى صعوبة إقناع رجل دين بعقد زواج متعة على فتاة قاصر؟ اتضح أن الأمر سهل جداً. أخذ السيد رعد مراسلنا إلى سيارة أجرة كانت في الانتظار. أخبره مراسلنا أنه يريد عقد زواج متعة مع عذراء في 13 من عمرها. لم يطلب رؤية الفتاة شخصياً أو التحدث مع عائلتها. وافق على إبرام العقد عبر الهاتف. بالحقيقة كانت زميلتي بالفندق، ولما رن التليفون ردت على المكالمة. شيماء أنا هسه ويا سيدنا على مود العقد، فهسه مر لك التليفون على مود تحكين وياه. هسه راح افتح السبيكر. الو السلام عليكم. شلونك عمي شيماء؟ ما تصورت نهائيا انه هذا الزواج يكون بهاي السهولة، وبالفعل سوى اجراءات الزواج مباشرة. اقول لك ما بقيتي على عقد. نعم. عقد منقطع. يلا افتحوا ايديكم صلوا على محمد. توافقين يا شيماء محمد ان اكون وكيلك الشرعي ليزوجك من خاطبك الاديب السيد على مهر حاضره 150,000 دينار ولمدة يوم واحد، فإن كنت راضية فقولي نعم أنت وكيلي على الزواج. قول. أنت وكيلي على الزواج. صلوا على محمد. اللهم صل على محمد. زوجتك وأنكحتك يا محمد موكلتي شيماء محمد على المهر المعلوم بينكم حاضره 150,000 دينار ولمدة يوم واحد، فإن كنت راضيا فقل نعم قبلت الزواج. نعم قبلت الزواج. قبلت بك زوجة. قبلت بك زوجة. يا شيماء محمد. يا شيماء محمد. ولمدة يوم واحد. ولمدة يوم واحد. شيماء قولي له قبلت الزواج. قبلت الزواج. قبلت بك زوج. قبلت بك زوج. يا شيماء محمد. يا شيماء محمد. صلوا على محمد. اللهم صل على محمد. هسه بابا ها صار زوجك هسه مدة يوم واحد منقطع، هذا انت وياه زين؟ يلا هاي موفقين ان شاء الله. رحم الله والديك سيدنا. هاي عن الحلال والحرام صارت زوجتك حلالك. شكرا يا سيد. في بضع دقائق حصل السيد رعد على 200 دولار عن زواج متعة مع فتاة كان يظن بأن عمرها 13 عاماً فقط. 23 25. بالنسبة لمنى كانت هناك عواقب كارثية لارتباطها بزواج متعة. يعني أنا خايفة مو بنية بعد. يعني شنو يعني شو أقول أنا خايفة فد أحد يقتلني، يوصل لحد أهلي يسمعون يقولون، فلهذا السبب يعني أنا كلش خايفة. تضغط أسرتها عليها الآن لتتزوج. أخبرتنا أن أمراً مشابهاً حدث مع ابنة عمها وكانت له نتائج قاتلة. يعني همينة كوحدة بنت عمي همينة نفس الشي حبت ونضحك عليها، وهمينة ما بدها حيلة، وجولها خطابة وقالوا لها يعني بن عمك لازم إلك، وينحي عليها وفات عليها، ويعني هي مو بنية. تقاليدنا وعشايرنا اللي مو بنية يفوتون عليها ويقتلوها، هم اللي قتلوها ولد عمها الكبار، نقتلها ونغسل عارها، وقتلوها. منى في وضع حرج جدا. قصة حب دمرت حياتها،
وإذا ما كان قناعها الشيخ بأن ما تفعله صح ما كانت وصلت لهذه النهاية. رجال الدين الشيعة المحافظون لا يقتصر دورهم على إسداء النصائح الدينية، فبعد سنوات من النزاع الطائفي أصبحت لهم مكانة سياسية وغالباً بدعم من جماعات مسلحة. يقول النشطاء إن حقوق المرأة تدهورت إلى ما كانت عليه قبل عقود. There were laws that protected women, some protection for us in our marriages. It seems that all the things that we gained in decades of hard work of the generation of our mothers were just lost. Once the Islamic clerics rule, the first loser is the woman. القانون العراقي يخفق في حماية النساء. لمحاولة فهم ما يحدث جئت إلى محكمة مدينة الصدر. في الخارج رأيت رجال الدين الذين التقيت بهم في وقت سابق. إنهم يوفرون عقود زواج شرعية دائماً للعوائل الراغبة بتزويج بناتها. شو هو أصغر سن بتزوجه؟ يعني أن تكون بالغة، يعني أن تكون طفلة أن تكون بالغة. تعرفون قصدي شنو البالغة؟ يعني بحيث تطيق النكاح والزواج. اكو مرات 10 سنوات، مرات 12 سنه، مرات 15 سنه بموافقه ولي الامر. وفق القانون العراقي يجب ان تكون الفتاه في عمر 15 عاما لكي تتزوج. مش مضطر انك تتابع القانون؟ ما ياثر عندنا هاي القوانين الوضعيه ما يعتد بها. انا اتبع القوانين السماويه افضل من القوانين الوضعيه. في داخل المحكمة أرى العواقب. القانون العراقي لا يعترف بالزواج الديني إلا بعد التصديق عليه أمام قاضٍ، ويجب تطبيق الحد الأدنى القانوني لسن الزواج، لكن هذا لا يحدث. والبنية وأبوها من مدعى عليها تولد 2005. حنين الآن تصدق زواجها، شكلها كامرأة ناضجة لكنها فقط 13 سنة. قام رجل دين بتزويج حنين قبل 6 أشهر وهي الآن حامل. أنت زوجتي من سجاد يا حنين؟ أقاربك ولا أي شخص؟ يعني أنت راغبة بالزواج؟ نعم. لأنها تزوجت دون السن القانونية فيمكن أن يحكم على أبيها وزوجها بالسجن ل2 عام. بدلاً من ذلك عوقب بدفع غرامة تعادل $50. الأمر متروك للقضاة والعديد منهم متساهلون هذه الأيام. والله هو زواج القاصرة أحياناً يكون في مصلحتها وفي مصلحة عائلتها أيضاً، لأنه يعني هي موافقة على هذا الشيء وراغبة بهذا الشيء، وتعرفين الزواج هو سنة الحياة. هناك طابور من الآباء ينتظرون تزويج بناتهم من قبل القاضي. سامي العقيبي هنا مع ابنته ذات 14 عاماً. لم يرغب بإظهار وجهها. يعني أنت حاسس إنه بنتك جاهزة للزواج؟ عمره 18 ومو مناسب إنه كشباب هذا. دورنا 14 15 13 هالأعمار هذه ما حد يشتري. خسارة عليه. Is there anything that you're gonna miss in your previous life with طبعا طفولتي. تقوم الموظفة الاجتماعية بتسجيل الزوجات دون السن القانوني وأزواجهن. تبارك موافقة على الزواج أنتِ؟ يا مواليد 2004. ترى بعدك صغيرة، أحد قايل لك بعدك صغيرة. تعاملت مع 126 زيجة لفتيات في سن المراهقة في الأسابيع ال6 الأخيرة، وتتوقع أن تنتهي كلها تقريباً بالطلاق.
خلي نطلع من عندهم 5 حالات 4 حالات ناجحة، بس ما أتصور إنه 126 كلها ناجحة أبد. شو بيصير بالبنات اللي بيطلقوا؟ دمار يعني، تدمر يعني حياتها بعدها صغيرة، وخاصة إذا المشكلة الكبيرة إنه إذا حامل تقوم تركض على النفقة وتركض على الحقوق يعني. If you are a divorced woman, you do not have a future. You are looked at as a tainted person. You become very vulnerable to that cleric who whispers in your ears that he has the solution. They call it temporary marriage, being thrown off from one man to the other, to the third, to the fourth, until you find out that you're a prostitute with a religious cover. زواج المتعة أبعد ما يكون عن مساعدة النساء، فقد وجدنا أن بعض رجال الدين يستخدمونه للتربح باصطياد أكثر النساء ضعفاً وتجنيدهن والمتاجرة بهن. رسل في 16 من عمرها، ومن أجل سلامتها تتحدث ممثلة بذات الكلمات التي نطقت بها. أهم تريد تعيش وتريد حياة وعائلة، بس أنا من فتحت عيني على الحياة ماكو هذا الشيء. بعدين مشيت بهذا الطريق ووراها كلش تدمرت. زوجت رسل وهي بعمر 12 عاماً، وطلقت في عمر 13، ثم لجأت إلى زواج المتعة لانعدام أي مورد رزق آخر، لكن سرعان ما تركها الرجل بعد ذلك. بعد ماكو اختفى، حاولت أني أوصل له، ما قدرت أوصل له. ما كان عندي حل بس أرجع أتواصل ويا السيد اللي عقدنا. أخبرها رجل الدين بأنها لن تستطيع الآن العثور على زوج حقيقي، وقال بعد أنت مشيتي بهذا الطريق وما عندك حل، ليش ما تكملين؟ أحسن لك، أحسن مما تتورطيني بشيء أكبر. تقول رسل إنه لم يكن أمامها خيار سوى العمل مع رجل الدين، فهي مضطرة لذلك لإعالة شقيقتها. فأني من اتصل علي شخص يعني قال لي أكو شخص لاخ ومناسب، أنا ما أقدر أرفض. تاجر رجل الدين برسل 3 سنوات، مارست خلالها الجنس مع عشرات الرجال. فالسيدة تكون مسؤوليته يكون أكو علاج حتى أنا ما أصير حامل يعني أبر. طب في أشياء جنسية بيجبروك تسويها؟ إيه أكو أشياء لازم يكون أكو إجبار بأشياء أنا ما عيدتها، حتى لو تقاومي لازم تصير. شلون دي النشر؟ هواي حالات مثلي، هذا الشي منتشر كل شوية. اللي هم الشيوخ، اللي هم رجال الدين، يعني شغلة جدا طبيعية، يعني تعرف لك على شيخ. يقول علي الذي يمارس زواج المتعة من أجل الجنس بأنه دائما ما يدفع المال لرجال الدين كي يجدوا له فتيات. هم كثيرين بس أنا المعتمد عليهم 2، مو معتمد عليهم أنا، يعني مكفين ذولا، مكفين وزايدين. طريقة تعرفي على البنات يعني من عن طريق الشيخ أو كذا. مثلا أفوت للمكتب أشوف يمه أكو بنات يمه قاعدات وكذا، أو هو يعرض يقول لي هاي صورة، قلت له هذا أوكي، هو يكتب لي ورقة أريد 25,000 دينار، محتاج هنا، يقول كذا أوكي أنا عرفت هذا الموضوع أريد، يعني محتاج، يعني هي موضوع أجرته يعني أنطيه إياه لأنه هو كصديق يعني. بس أما إذا جيت تسأليني أنت تجي أنت تنطي أختك متعة؟ أكيد لا، يعني أكيد لا.
لدينا أدلة على قيام رجال الدين الذين صورناهم سراً بعقد زيجات المتعة، ولكن هل يجندون الفتيات أيضاً؟ عاد مراسلنا إلى الكاظمية للقاء سيد رعد. يا الله، شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. الله بالخير. حان وقت طرح السؤال الحاسم عليه: هل يوفر فتاة؟ زين، يعني ان شاء الله اذا شغله الشهر، اسبوعين، شهر، ان شاء الله يدبر كل شيء على مود من تجي يعني الله كريم من تجي، حتى اذا همت من راح تسافر اذا لقيت شيء بجوز اخذ صورتها، ادز لك الصوره مالتها، اتفق وياها على الجايه مالتك، انا ما انساك، على بالي الله شاهد. خوش. زين. خوش. لا يعني تعرف هذاك اليوم انا تزوجت وحده 12 سنه، هي يتيمه بس. ايه. انا بدي افكر اني يمكن انا استغليتها او شيء. لا هي من رضاتها خصبتها بيها. لا قدامك. من رضاتها وعطيتها فلوس هم. في كربلاء بدا الشيخ سلوي على قناعة بأنه لم يرتكب أي خطأ. أنا قلت لك البنية هاي خطية فقيرة، بس أنا الشغلة الوحيدة اللي خايف منها شوية قلت لك إنه يكون مثلا نوع من الاستغلال أو شيء. يعني أنت مستغل؟ إيه. لا هذا بعد شرعا. بعد بضعة أيام اتصل مراسلنا بالشيخ وسأله إن كان يوفر فتيات أيضاً. وعليكم السلام ورحمة الله، شلونك شيخنا؟ دكتور شلون أحوالك؟ ممكن أعرف أكثر تفاصيل إذا أريد أتزوج؟ يعني تريد أنت منقطع تتزوج منقطع؟ إيه منقطع. يعني مدة يومين أو 3 أو 5 شهر هيك يعني؟ إيه ما صحيح. هذني زينات ما يطلعن إلا مثلا بالشغلات الخاصة. هسه شلون مثلا نعقدها منقطع؟ هاي شغلتها تطلب 150 يعني 200 بهالحد. ممتاز يعني مو كل. أبلغ مراسلنا أن بإمكانه توفير عدة نساء ليختار منهن. المودني ما ينطن الصور، يعني صعب واحنا عندنا ما ينطن الصور، بس انت تشوفها ودي لودي، ما عجبتك هاي اكو ثانيه واكو ثالثه وهكذا. بنات زينات جميلات زينات يعني حلوات. عرض رجل الدين أخذ مراسلنا إلى منزل ليلتقي بفتاة من أجل الجنس. كان عندنا دليل قوي إنه هو يجيب بنات، فتركنا الموضوع على هذا الحد. أثبت الشيخ استعداده لمخالفة القانون والمتاجرة بالنساء. الآن توفر لنا دليل على انتشار هذه الممارسة. التقيت بأرملة كشفت قصتها عن رجل دين أساء استغلالها. قتل زوج ريم في انفجار نفذه تنظيم الدولة الإسلامية، وبعدها بوقت قصير فقدت هي وطفلاها منزلهم. من كثر الفقر والجوع التجأت الإنسان شيخ بمنطقتنا، قلت له سيد أنت تساعدني، أنت الناس عالم هواية تنطيك للفقراء للأيتام. عندما اتصل رجل الدين بريم بعد بضعة أيام طرح عليها اقتراحاً. من رحت لعرض عليه أنه يتزوجني متعة، بصراحة وافقت ما ترددت، قلت ما يخالف. يعني مارستوا الجنس مع بعض؟ أي نعم، غصب، لأن أنا مثلا أنا ما رايدة هذا الشيء، بس إجباري على مود العيشة. تقول ريم إن رجل الدين بدأ يبيعها لأصدقائه. بدأ الأمر في ليلة جلب فيها 3 رجال. سد الباب صديقة، قلت له لا عافية حرام عليك الله ما يقبل. قال لي تقومي، الشيخ يقول أنا متزوجها متعة ثانيات، وخلاص مارس الجنس وطلع. صديقة الثانية بنفس الحالة. ثالث واحد هو هم إنسان معروف بالمنطقة. كيف كان شعورك؟ ذل وخيبة، اغتصاب عليني هذا، بس إجباري
بالجنس العنف عندهم أكثر شيء، بالجنس العنف. We can't identify which cleric Reem alleges abused her, but she says that she was raped in one of these offices in Kagamia. The lucky ones reach to our shelters. The ones that are not lucky, What happens to them? they end up in brothels and they don't live long. I would say their life expectancy is like 35. We saw many who were about to throw themselves off the bridge into the river. لدينا دليل على أن بعض رجال الدين دمروا حياة نساء بزواج المتعة. صورنا رجل دين يتباهى بأن لديه فتيات للبيع. الآن وبعد أشهر من الاستعدادات نوشك أن نرى إذا كان باستطاعتنا العثور على رجل دين يتاجر بالنساء. أعد مراسلنا المتخفي لقاء مع سيد رعد. شلون سيدنا؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله خير. عندما شعر بالاطمئنان أعطى إشارة لشابة في الكرسي الخلفي في سيارة أجرة. ايش قد بالعاده تاخذين على هي الشيء؟ هي ما مسوي هالشغل، بس انا قلت لها يعني هي تخاف، قلت لها الولد صراحه بيصير. تقول إنها في 26 من العمر، ولحمايتها أخفينا هويتها، وقد أوضح مراسلنا أنه يريد فقط التحدث إليها. كان اللقاء كلش صعب، بس من الضروري اني اثبت انه السيد رعد يجيب بنات. بس تعرفين اذا راح نتزوج شغله يوم. زواج يوم واحد؟ ايه. تولى سيد رعد أمر المفاوضات. فهمت شو السيد مفاوض؟ انا قلت لها شوفي هو اخصائي نشوف اليوم يومين. لا هو زين على مود المهر شلون راح نتفاصل عليه؟ هو مهر واحد، اسوي لك اعقد لك عقد شفهي. شلون لكن عقدت لك السياره؟ ايه عقد عقدت لك السياره شبه لمده يوم. بدا سيد رعد حريصاً على إتمام الاتفاق بأسرع وقت ممكن. شو الاتفاق الصبح ما اعرف ايش تيجي ولا الظهر تيجي العصر هيك وقت. ايه العصر هيك وقت. خليها تبات والصبح ترجع من البيت. ايه ايش قد هيك راح يكون النهار مالتها؟ والله يوم خالتي من مقدمه انا قلت لك بيه. حصلنا على الدليل الذي كنا بحاجة إليه، وحان الوقت لإنهاء اللقاء. أخذ مراسلنا سيد رعد جانباً وقال إنه لا يريد المضي في زواج المتعة. كيف بتوعد؟ هي لازم حتى تعطيها الحين. ايش قد؟ بس قول لي ايش قد؟ انطيني ابدا. اعطيني 400 دولار؟ لكن السيد رعد لم يكن مستعداً للتخلي عن الصفقة. انت تقول لي انت كيف؟ لا سيد في قد وحده صغيره يعني اذا 15 16 14 احسن. اجي وياها اروح اشوف البنيه اذا كنتها صغيره امشي توفيق اكيد تعرف. حصلنا على دليل على استعداد رجل دين للمتاجرة جنسياً بفتاة صغيرة. يعني ما أنا امام مشهد سريالي، يعني ما راسي حس راح ينفجر فعلا مو شقة يعني. بس لا اكاد ان اتخيل هذا الفعل يصبح مقدسا. منظومته القيمية انتهت. أردنا عرض الأدلة على رجال الدين الذين صورناهم، ولكن كان القيام بذلك شخصياً أمراً خطراً. اتصلت بسيد رعد من لندن. ألو السلام عليكم.
عليكم السلام عيني. مرحبا، معي سيد رعد. رعد تفضلي. أهلا، معك نوال المقحفي، أنا مراسلة في قناة BBC العربية في لندن. هل بتقدم زواجات متعة في مكتبك في القاضمية في بغداد؟ ماكو، لا ماكو شيء، حتى ماكو. بس دائم، ما عندنا شيء، دائم بس دائم. فأنت ما بتقوم بالزواجات متعة في الرقم هذا ما جميل أبدي، مو نبتاج هذا الرقم. غلط، ماكو شيء يا أبويا. هل بتعرض غرف فندقية للزواج الذين هي هنقا؟ لم نحصل على رد من رجلي الدين الآخرين. راسلنا آية الله العظمى السيد علي السيستاني، وهو من أكبر المراجع الدينية الشيعية في العالم، واستلمنا منه هذا الرد. إن هذه الممارسات إن كان لها واقع كما ذكرتم فهي مدانة ومستنكرة بكل تأكيد، والزواج المؤقت لا يسوغ أن يتخذ وسيلة للمتاجرة بالجنس بالطريقة المذكورة التي تمتهن كرامة المرأة وإنسانيتها. ليس لولي الفتاة تزويجها إلا وفقا لمصلحتها، ولا مصلحة لها في الزواج خلافا للقانون. وقال إن الممارسات غير المشروعة التي يقوم بها البعض سببها ضعف هيبة القانون في البلد. وقال متحدث باسم الحكومة العراقية لBBC عربي: من الصعب على السلطات أن تتصرف ما لم تلجأ النساء إلى الشرطة بشكواهن ضد رجال الدين. لكن بالنسبة للعديد من الشابات في جميع أنحاء العراق لا أمل في تحقيق العدالة. منى لا تريد أبداً أن تعرف عائلتها أنها تزوجت زواج متعة. يعني أنا ما بيدي حل، فكرت بانتحار، فكرت أنتحر. يعني ما بيدي حل، إذا ينضغط علي بعد أكثر يعني أنتحر. يعني ما بيدي حل. بعد أن تحدثنا مع منى هربت من منزلها. رسل ما تزال تعمل لصالح رجل الدين، وتشعر أن ليس أمامها خيار آخر. أول وتالية الدموع البنية، يعني حياتها تنتهي من أول يوم تخلي رجلها بهذا الطريق، بعد ما يبقى لها مستقبل خلاص. هربت ريم من رجل الدين في الكاظمية، ولا تزال تعاني من الصدمة. عندهم بس المرأة كهيئة، كحيوان، ما عندهم إنسانة، عندها مشاعر، ماكو هيك شيء. ينشون اللحم خلاص وذبوا العظم.